كيضرني خاطري ملي كنتوصل برسالات من عند امهات اللي تيكونوا حاسين براسهم في رمضان، في هذا الشهر الفضيل، مقصرين، لان عندهم تربيات، لان عندهم وليدات صغار، لان عندهم مسؤوليات، لانهم بوحدهم يديهم، الله يكون لهم في العوان، ما عندهمش العوين et cetera. كيحسوا براسهم مقصرين وتاثر عليهم هذا الشيء بواحد الطريقة اللي هي كبيره. يا ام، يا حبيبه، يا غزاله، يا فنه، هذا ال message ليك، وتنقول لك برافو عليك وعلى الشجاعة ديالك، وبرافو عليك على ترابيك، وبرافو عليك لانك احسن ام في العالم، وبرافو عليك لان ربي سبحانه وتعالى مادام حملك هذه المسؤوليه، تراك قاده بها وقادة بوليداتك، وان شاء الله تؤجرين peut-être plus que هذوك الاخرين اللي كيكونوا يعني كيديروا التراويح ديالهم والصلاة والقيام وكل شيء والصيام على احسن وجه. Félicite-toi وقولي برافو عليا لانني ام صالحه، برافو عليا لانني ما تنبغيش نقصر من حق ولدي. راه الله سبحانه وتعالى عطاك هذه الرخصه، وكوني على يقين انه plus le temps passe وما حد سنوات كتزاد والوليدات كيكبروا، وان شاء الله غادي tu vas te rattraper، وان شاء الله غادي تلحقي داك الوقت كامل اللي كيبان لك انه ضاع ولكن اجرتي عليه. وهنيئا لك، احبك في الله.